السلام عليكم حباباتي، ان شاء الله تكونوا في افضل حال. اليوم حبيت نديكم معايا لدالي مود، جاية في المحمديه، فيها كلش، يعني فيها الفوتايات، تصيبوا الماعن تاع الكوزينه، تصيبوا ماعن تاع الصالون، يعني لضيافكم، يعني تصيبوا فيها كلش، حتى الديكورات، يعني حاجة اللي تحبوا تعمروا بها داركم تصيبوها عندهم. les cadres، السوايع تاع الكوزينه، السوايع تاع les bébés، تاع يعني الشنابر تاع الاطفال، يعني كلش، اي حاجة تحوسوا عليها تلقاوها عندهم. كما هاكم تشوفوا الديكورات تاع الدوش. المهم اي وحده عندها دار جديدة وحبت تعمرها من كلش وما حابة تشقى تروح من ولا من، تروح قباله عندهم. يعني ما شاء الله، انا صراحة اكتشفتها غير البارح، ما كنتش عارفه. فت عليهم، شفت page صح تاعهم في الفيسبوك، قلت علاه مادام داتني الطريق المحمدية نروح نشوف، نضرب طلع عندهم. صراحة روعه، ما كنتش متصورتها هكاك. انا شفت الفيديوهات في الفيسبوك، بصح انك تشوفي الفيديو في الفيسبوك وانك تشوفيه في الواقع اختلاف شاسع. يعني ننصحكم بزاف تروحوا تشوفوهم كلش. يعني اللي عجبني التنظيم والنقاء، ما تصيبوش هكا غبرة، التنظيم والنقاء يعني صراحة روعة. ذاك الزجاج ممسوح. انا متعودش صراحة اني ندخل عند حانوت ولا عند supérette كبيرة هكا نصيب فيها كلش نقي. صراحة غبرة ما تسعاش، والتنظيم اللي اساسي في الصوالح، حتى وتكون حاجة ماشي شابه وتكون التنظيم مليح تعجبك الحاجة. هنا عندهم التنظيم ما شاء الله، وما عندهم يعني صراحة ما شاء الله، كلش تصيبوه في بلاصة. ما تاع الديكور تصيبهم وحدهم، ما تاع الكوزينة وحدهم، تاع الضيافة وحدهم، الديكور وحده، وال côté اللي من هيك تصيبوا فوتايات، وثاني تصيبوا طوابل هكا، الطوابل غير الله الله، يعني صراحة راحة نفسية. ذوك الطوابل حاطينهم ومفرشين لك ثاني الماعن، ال service تاع الطابلة تاعك من كلش. شوفوا كيفاش راه من كلش مفرشينو داخل ثاني في الطوابل. شوفوا كيفاش، انا صراحة عجبتني الفكرة. علاه ما تشقايش انه تشوفيه في البواطه، قد ما يعجبكش في البواطه كيف لك وتشوفي كلش يعجبك، والعكس قد ما يعجبك في البواطه ما يعجبكش كيف فرش. يعني صراحة عجبني بالبزاف. يعني حاجة اللي عجبتني التنظيم والنقاء، وكل حاجة محطوطة présentable، يعني كلش في بلاصتو، ما تصيبيش حاجة من وحاجه من، تروحي كلش عشوائي، تروحي من تصيبي ذي هكا مخلطه من، حتى تكرهي انك تحوسي. لا لا، كلش عجبني، يعني كلش منظم. شوفوا كيما هذا ال service حاطين لك كامل واش يجي معاه، يعني باش تدي فكرة حتى اللي تكون بحرت لهم كيفاش يديروا الديكور تاع الدار، كيفاش واش يشروا، واش الصوالح اللي خاصينهم في الدار جديده، يعني كلش حاطينه لك، يعني قبالة بلا ما تظلي تشقاي وتخمي، يعطيك فكرة وانت هذيك الفكرة تقدري تنسقيها. يعني صراحة عجبوني. شوفوا هنا الصنع اليدوي، صوالح اللي مصنوعين باليد، يعني صراحة عجبني بالبزاف. قلت علاه ما نديكمش معايا تشوفوا. شوفوا الفوتايات لهنا كامل الالوان متوفرة، الفوتايات يعني كلش منظم. الزربيه حاطين لك فكرة، الزربيه اللي تطيح معاهم، عفوا، الطابله اللي تطيح معاهم، يعني كلش ما شاء الله. شوفوا من هيك فوتايات، شوفوا يعني روعه، حتى بالديكور تحسيك شغل في كل زاوية تحسي روحك انك في دار واحدة اخرى، في chambre واحدة اخرى، وعند دار واحدة اخرى. يعني صراحة روعه، ما شاء الله. يعني ننصحكم تروحوا تشوفوهم تدوا فكرة، يعني خاصة اللي راهم عندهم دار جديدة وحابين يعمروها. ننصحكم. شوفوا ذا ال service شحال شباب روعة، وذيك الطابلة بالكراسة تاعها كيفاش جاو معاه، يعني ما شاء الله عجبني بالبزاف ذاك ال service. شوفوا حتى les cadres اللي يجي، قلت لكم يعني كل زاوية تروحوا ليها تحسوا روحكم راكم في دار واحدة اخرى، تنساو اللي فات قبلكم وتحسوا روحك في دار جديدة. والله هذا ال pâtisserie انا حسبته صح. ثاني ديكور شباب يعني روعه. شوف ذوك الطوابل شحال شابين. شوفوا شحال شابه يعني. شوف يعني كل زاوية تحسي روحك انك بلاصة واحدة اخرى، في دار واحدة اخرى، تنساي اللي فات قبل وتحسي روحك انك كي رايحة. حتى الشمع كيفاش مشكلينهم، الله الله، وكيفاش دايرينهم، يعني الله الله على سلعه بلادي وحلفه بلادي. شوفوا ذوك الفتيات ولا ذيك الزربيه ثاني ما شاء الله. وحتى شوفوا المعاملة تاعهم، الخدامين اللي ثم يعني روعه، مواجبين، تسقسيهم يجاوبوك على كلش وبكل اريحية، ماشي من نوع هذوك اللي يتشنفوا على العباد. شوفوا الصراحة انا ننصحكم تروحوا تزوروه وتشوفوا كلش بعينيكم. وفي الاخير اللي عجبكم الفيديو نتمنى انكم تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد.